Donc يجب اسقاط. الى خرجتوا باش تكلموا، هذه هي الفرصه، سيروا للبرلمان، دخلوا للبرلمان، دخلوا للقصوره ديال الملك محمد السادس، دخلوا رجعوا الاموال ديالكم. يجب اسقاط هذا النظام الاقطاعي المجرم اللي كيدخل الناس للحبس. شوفوا الاستاذ زيان شنو داروا، كيجي كتلفيق التهم، دخل الناس للحبس، شوهم، يجيو تكلموا لا انفصالي خائن للوطن، وهم اكبر خونه للوطن. باعوا الوطن ديالنا، باعوا الخيرات ديالنا، الثروات ديالنا البراني برا باش يتموا الحماية ديالهم داخل المغرب. شو شحال سبوا فينا وشحال عايروا فينا وشحال ديال التشهير. يجب تغيير المسؤول الاول والاخير. ولا كان هذا الملك محمد السادس اللي من نهار عقلت انا، بعدا من نهار عقلت وعارفه كنشوف الملك محمد السادس هو ملك للبلاد اكثر من 26 سنة والملك جالس على كرسي العرش. اشنو بدل؟ كتسناو حتى دابا عاد يجي يحسن لكم التعليم، يحسن لكم السكن، يحسن لكم الصحة الى اخره. ما عمرو ما غادي يحسن شي حاجه. ونهار عائلته كتمرض ولا نهار المقربين له كيمرضوا ولا كطرى عليهم شي حاجه، تياخذوا الطيارة ديالهم وتيخرجوا برا. اشنو تتسناو من هاد الاشخاص على انهم التغيير سلمية سلمية وقانون؟ واش هما تيحترموا القوانين؟ واش هاد الاشخاص معاهم سلمية فاش كيشدوا الناس اللي تيتكلموا على الحقوق ديالهم؟